احنا اليوم بالحلقة الثانية من حلقات صفحة الفيسبوك. الحلقة الثانية تابعة الجزء الثاني للجزء الأول اللي هو يخص موضوع الشخير. تحدثنا موضوع الشخير لدى الأطفال، اليوم موضوعنا هو الشخير لدى الكبار. بالبداية نرجع نعرف الشخير هو صوت يحدث نتيجة لتضيق المجاري التنفسية يحدث خلال فترة النوم. أسباب تضيق المجاري التنفسية عديدة، منها ما يعود نتيجة لزيادة الوزن، فيجب العمل على تقليل الوزن. زيادة الوزن تؤدي إلى زيادة الكتلة العضلية حول المجاري التنفسية، بالتالي يؤدي إلى حصول الشخير. الأسباب الأخرى اللي متعلقة نتيجة لوجود عائق خلال مجرى الهواء، مثلا تضخم الرفوف الأنفية، انحراف الأنفي، كبر اللوزتين، رخاوة سقف الحلق، كبر اللعاب. كل هذه الشغلات تؤدي إلى حصول الشخير. احنا اليوم راح نحكي على العلاجات الموجودة فيما يخص موضوع الشخير. العلاج التقليدي أو المتواجد بعد العمل بالتوصيات اللي يوصيها الطبيب من ناحية تقليل الوزن والمتابعة، نعمل أيضا استعمال جهاز يدعى بسي باب، وهو يعمل على معادلة الضغط السالب الذي يحدث بسبب الشخير. هذا الجهاز يستعمل خلال فترة النوم ونتائجه جيدة وإيجابية، لكن مشكلته أنه المريض لازم يرتدي دائما قناع مغطي وجهه خلال فترة النوم، وما يسبب من حرج وازعاج للمريض. العلاجات الجراحية متواجدة بإزالة السبب الذي يؤدي لحصول الشخير، يعني تضخم الرفوف، الانحراف أو كبر اللوزتين أو اللهب، وكل جراحة ولها مشاكلها طبعا ونسب نجاحها متفاوتة. اللي راح نحكي عليه اليوم هو وجود جهاز جديد، وهو يحدث ثورة طبية في معالجة الشخير. هذا الجهاز الطبي صار له فترة موجودة بالعراق، يستعمل عدد من الأطباء. الجهاز هو اسمه ألترا سيرج، يعمل على كبر الرفوف الأنفية، تصغير اللهات، رفع سقف الحلق، تقليل الرخاوة الحاصلة، تصغير حجم اللوزتين، يعني يفيد في موضوع الشخير. الحلو بالموضوع بدون تخدير عام، خلال فترة بسيطة الإجراء يطول حوالي 5 إلى 10 دقائق وبدون ألم، ونتائج سريعة، ويحتاج فقط للمتابعة والالتزام أيضا بتوجيهات الطبيب. نتائج أكثر من جيدة، فيعتبر هذا الشيء ثورة جديدة في علاج موضوع الشخير. في نهاية هذا اللقاء إن شاء الله نتمنى تتابعون الصفحة حتى تتابعون النتائج اللي راح نعرضها على الصفحة بالأيام القادمة. بالأخير أتمنى لكم السلامة الدائمة. شكرا جزيلا على المتابعة.